لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. انا باش نسيتها في الصداع. ودغيا صراحة اش كديروا في الطوموبيل؟ هسي عنا هسي عنا ما عملتش المريضة. شو شويش عرفتي كتجري يا صاحبتي. ويلي واحد اش كتعمل انت هنايا؟ يا حبيبي اش كديري؟ اجل شني؟ والله حتى نخرع عن بالك وخليك شي واحد الناس كاملين. صويره professionnelle. لاباس؟ شنو دابا عاجبك راسك ديك الحوتي نفسه؟ لا ما عجبنيش. برافو عليك. ياك الحسين يا الغدار. ماشي شني كامريطه ولا؟ سي الحسين شكو والله اخويا واحد الدوخه ما شكيت عليك. اصبر اصبر اشريف الله يرحم يماك شي كاس د الماء. اشرب. الله يعطيك الخير. بسم الله. الله سيدنا اخويا سيدنا. نزيدك؟ يا سيدي مولاي عبد السلام كذا كله عطش ولا؟ سي الحسين جبتيها في العين العوره. شني؟ كنت صايم وفطرتيني. وانا ما سحبليش وانت ما جدموت وكتقول لي صايم. اخويا حلفت على المراة وحنت وخصني نصوم. وعلاش حلفت؟ حلفت عليها لحقاش بغيت نبدل هاد الحرفة هادي اخويا دار الدبغ وصحتي وهاد مولاي الاوزان. انت كتشوف وليت بحال الهضوره. وما خاصكش تحلف على المراة. تسحرت بواحد شوية د العدس كنت باغي نتسحر بالخليع ولكن داتني عيني السي الحسين. الخليع هاد مولاتي الاوزان ولا خليع؟ اجي معايا نعمل لك شي حاجة. الله يعطيك الخير. الله يرحم يمك مشى لك النهار. المراة راها مسافرة مع المصلحة السي الحسين. الله اللهم قدر. والمراة ما خاصكش تحلف. انا واحد المرة حلفت على المراة ديالي كنت كان باش نعطي العصا للعاي ديالي. زيد زيد هكا باشي زيد. ايوا شكون قال لك؟ اجلس اجلس. الله يعطيك الخير. الله يا ربي. شوية وشوية السي الحسين انا مزوق فيك راه مصارني كيتلصقوا. عتقني عتقني. انا باش نعدل لك شي شهيوه مضخمه. ها انت عاود غطبز لها العين. وشني؟ شي خصها الوقت وانا ما عندي وقت. سربيني. واخا واخا. صافية صافية. الحسين انا مع يما. كان مراد عمي هنايا ولا؟ ولا كنهضر مع يما في التليفون. واخا وسلم عليها الله يرحم يماك. وملي تسالي جوزني حكيم. سحب لي المراد عمي هنايا. حتى انا راني هنا السي الحسين عتقني. ما نسيتك شي. واخا. الله ينعني لا عاودت حلفت. الله يعفو عليا من هاد الحرفة. الكباشي شبر امشي جيب لي البوطه الله يرحم يماك. ايوا كيفاش ايوا؟ انا باش نقي لك البصل والطوماطيش. واخا وشنو غدير لي معاهم؟ باش نعدل لك البيطات والطوماطيش. تا هادو ساهلين في التوجاد. يلا اجي اجي اجي. هاي شبر يلا بتجري. الحسين شني؟ وبدل دغيا البوطه. صافي. اصرت موراها. بسم الله. صافية، ها صافية، صافية. صافية، شوف شنو شريت الحكيم. صافية، صافية شنو عندك؟ يما الحبيبة، ولما غتخليني وشكون غيحن عليا؟ شني قول لي شني كاين؟ اخلعتني. الحسين يما مريضه معدومة، قلت له خصها تنعس في السبيطار. مسكينه، وشنو لقاو عندها؟ نعرف دابا قالوا لها خصها تنعس باش يعملوا لها البل على التحاليل يعرفوا ديك السخانه والدوخه مني كتجيها. هي ديما كانت فيها الدوخه، ودابا كما جات تنعس في السبيطار. كيفاش غتعمل النعاس وحكيم لمن غتخليه؟ خالتي رحمه مصابقه بالبقر والدار. وشني ماش نعملو؟ انتينا خاصك تمشي تشوف يماك وبنك. وانتينا؟ انا باش نكمل شي سلعه ونجي لعندكم. قلتي لي بعتي السلعة كلها الحسين. لا، السلعة بعتها بقى حشوش بالحق، فلوسي ما شبرتهمش كاملين. شحال مرة قلت لك ما تبقاش تسلف وحلفتي لي عليها، عاوتاني مشيتي تسلف. هيا كي انا حلفت ولا؟ اش حمقني، حلفتي لي قدامي. اي ما الحبيبة احنت ماشي نصوم. وشحال كتسنى الناس بالسلامة؟ ما تخممشي، انتينا فكر في ابنك وفي يمك. شوف من غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم رجلي على رجلك، ما تخلينيش انا تصيفطني بوحدي نسخف ونطيح عاود تما. سي الحسين، سي الحسين. شكون هذا؟ هذا العايل. سي الحسين. يما الحبيبة، يا يما الحبيبة، لما غتخليني؟ الحيل اجي، شكون دخلك تينا؟ لقيت الباب محلولة. وشني بغيتي؟ قال لك الكباشي اجي خذ البوطه ديالك راه ما لقيتش الزاوية عامرة. كباشي؟ وفين هو؟ راه سخفان عند مول الحانوت. واخا قول له انا ماشي. واخا اجي ادي له عيب. علاش؟ قول له شما. اما تاكلش الخبز انت ما جديش به. يلا سيدي بسم الله. الصافية كما تاكل شي ولا؟ ما فيها ما ناكل الحسين، انا واكله الهم، ما عندها حتى منين تهبط لي. يلا سيدي بسم الله. والله لا كليناها، احنا ما ناكلوش ولا ما جلستيش معانا. هانا الحسين هانا. الله يهديك السي الحسين، علاش كتحلف؟ راه الحلوف ماشي مزيان. يلا واكل كل بسم الله. صافية شبه. شكون هذا عاود؟ وهي فاتي عندها مفاتح ديالها وزيدون ما عاد تجيش دابا. كباشي ما تكونش شي مراتك. الله يجيبك على خير السي الحسين، المرا ديالي مشات الوزان عندي امها تغافر معاها وتمشي للحج. ونوض نوض شوف شكون. اصبر. ابلع ابلع الملعوق، انت لا غتجي فوحدي غنمشيوش عليك. هاك هاك اشرف. شنو؟ هيدا صافية شوف شكون. صافية شنو كتعمل تما فوق الراس؟ هي وحلت له. وحلت له؟ اجلس يا خلاف يا خلاف. اعتق اعتق هذا الراجل. بالجهد بالجهد. الله الله يجازيك بخير. ها شوية عليك. يما الحبيبة خليني. كان ماشي. وشكون هذا؟ داك كباشي. شكون كباشي؟ كان صايب كباشي. نسمعوا الماكلة. بلاتي بلاتي. سبحان الله الصافي شحال مزيون. وعدي السبينيه كتحمق مزيونه، ولكن علاش كلفتي راسك يا خلف؟ ما كانش عليك. ماشي ليك الله الصافية. ولما من الحسين. لا يا ودي مراتي. مراتك؟ كزوجت ولا؟ عاد نويت السي الحسين. حفصة جات من برجيكا. حفصة؟ ما بقاتش قرعه. ايوا سبحان مبدل الاحوال، واش نسيتي ولا نفكرك؟ كنتي غدعيها ولا لا؟ نسيتي التبهديله اللي بهدلت نفسي دي قاسم والجدرميه وكل شيء، هادشي كامل نسيتيه. كنت معصبة الله الصافية والله يسامح، حتى هي مسكينه ما كانتش على الخطر ديالها وما كانتش كتبغيني كاع ما تنتقم مني. ايوا واش اللي مطلوب منا؟ انا مزاوق السي الحسين، انتم بحال خوتي، مشيت ترغبوها ترجع لي. رغبوها؟ ايوا رغبوها. واسمح لي يا خلف، التشويهه اللي شوهتيني مع الناس ما عنديش الوجه اللي نمشي نشوفهم، وديك العائلة مسكينه رميتيها بحال ميكا كحلة. وزيدون انا يما مريطه وبني راه مرمي في طنجه، خصني نمشي نشوفو، والخرده اللي بتشنوك ديالك ما عندي ما نعمل به. الحسين مشى نعس. ما تعصبش يا صافي الله يرحم يمك. جوا معاك سينيه من بعد خايله. صافي. ايوا ايوا اش فين ماشي؟ غنمشي بحال يا سي الحسين. اجلس اجلس، انا على الشيطان اجلس اجلس. فين ماشي في هاد نصاصات من الليل؟ صافية عندها الحق. انعس انعس، عمل بحال الكباشي وفي الصباح يحلى مولانا. انا ماشي نشوف لك شي خطه. انا ما خصني بوغطه، انا ما غنعاش غنبات فايق. انعس الحماق، في الصباح نرغبوا صافية. انا مزعوق الله يرحم والديك السي الحسين، رغباني ما عندي حتى واحد من غيرك السي الحسين. واخا واخا الله يرحم والديك. يما الحلال قال لك الرغبوها. هيا سعاداتك. صافية شنو كتعمل؟ كما نعستي شي ولا؟ باقا ما نعس. وجلس جلس الحسين، بغيت نهضر معاك خايله. شنو؟ انا بغيت نطلب منك السماحة. السماحة؟ وعلاش؟ حيت ما صنتش عليك، ما سمعتي الكلام ديالك، ما كانش علينا خصنا نجيو نفاس مرة. هاجرنا بلادنا وسامحنا في بنا، ودوك الفلوس اللي كنا جمعنا كنا نقدروا نعملوا بهم شي حاجة تسمى بلا ما نجيو حتى لهنا عاود. صافية انتينا ما عملتي والو، هيدا جعل الله الدنيا، انتينا ما بغيتي لي غير الخير. والله الا ما بغيت لك غير الخير الحسين. شوف وتا ديك الفلوس اللي جمعناها حتى فرنك واحد ما ضيعتي منه. صافي نرجعوا في حالنا لطنجه. نرجعوا؟ هيا انا ما زعمتش نقولها لك حق ربي الحبيب، نرجعوا لطنجه والحانوت ديالي نخليه للكباشي يرجع للمشاطي والخدمة باباه، ونقول له الفلوس اللي كانت سالهم للناس يجمعهم ويسردهم لي. اجي وفاتي شنو غنعملوا معاها؟ عرفتي شنو، انا غنخلي نفتح الكباشي ونعيط له ونقول له ودي راه يما مرطات ونعاود لها هادشي كامل وصافي، وتلحق علينا هي من بعد ولا شي حاجة. هيدا احسن. وبالحق الا مشينا من هنا ما نمشيوش للمدينة، نشريو في البادية. والحسين الناس كيزيدوا القدام وانت نعاود غادي رجعنا الله الحمق. السي الحسين عشان يا خلاف كيجي مطعن نعس فيه، هاد الجار ديالكم قلب لي راسي بالشخير. واخا انا ماشي. ودابا الكباشي علاش خليتيه يبات هنا الحسين؟ الدار د المرا عاود. واش اللي باش نقول له هو نعاس وقال لك ما يباتش بوحدو، كيخاف مراتو ما كايناش. وحنا اش غنعملوا له دابا؟ هاد عشاق ملال ديال خلف اش غنعملوا معاه غدا؟ يخلف ان شاء الله اللي جا عنده الطوموبيره وحنا ما نتعذبوش في المركوب، نمشيو معاه ونمشيو للشاون نخاطبوا له الا ما جراوش علينا بالحجر، ونمشيو نزوروا الكاسه حسين. انا كون كنتي ما مريضه والله ما نعاود نركب معاه كاسه حسين، انا ما غنمشي لاشي ما نقدرش. لا نمشيو لا الله يرحم يماك. لا لا قلبي كيحرقني ما نقدرش نشوف. صافي نمشيو لا ونباتو في البيت ديالنا الا كان ما عامرش. انا ماشي. ما نسيتي والو؟ نسيت ديك اللتشينه دابا من وقفوا في الطريق شريها لي خايله على الدوخه فيه ما يرجع موراها. السي الحسين ما تنسانيش، اسمح لي لا درت شي حاجة معاك ماشي قلتي معاك. حاشا الكباشي، انتينا اللي يسمح لي، انا اللي نوصيك عليه هو الحانوت الله يرحم يماك، خلصنا الكرا ديالها في الوقت، ولا بغاو يزيدوا في الكرا ما تزيدش، عندك يضحكوا عليك. ما تخافش السي الحسين، هذا حسابك انت. والمراة ديالك الله يرحم يما، سلم عليها وصبر معاها، هي واخا هيدا كتعصب قلبها ابيض. سي الكباشي شوف الله يرحم باباك، انا هضرت مع فاتي في التليفون وشرحت لها كلشي، ها الفتح ديالها، ومن دابا يومين هي ماش تجي، وتهلا خايله. واخا اختي صافية، وتهلا لي حتى انت نفسي الحسين، راه الرجال بحالو في هذا الوقت راهم قلال. وانتينا فوقاش ما حبيتي اجي جوج عندنا الصيفية في طنجه، الا جات سخانه انا نفاس تو باش تجي تعوم. ايوا انا ما كنعرفش نعوم، ولكن نجي ان شاء الله. مرحبا بك. الله يبارك فيك. الله يسلمكم. ويلا بقى تبعنا الطريق. واخا والكباشي اسمح لنا. لا ما سخيناش بكم. الله يرحم يمك. الله يصلح على خير. يلا جيت زيد اعمل معنا يديك الله يرحم يمك. اشني كتعملوا؟ باش ندفعوا. يلا سي الحسين راه حديد بصح هذا. واخا الكباشي بسلامه بسلامه. الله يهنيك. الله يرحم يمك. الله يبارك فيك. الله يوصلكم على خير. امين يا ربي. غير بشوية عليكم في الطريق. سلامه سلامه. الله يبارك فيك. يا بسم الله. السي خلف سوق غير بشوية. الله يوصل على خير. صافية على سلامة. الله يسلمك. البويبة البويبة د الشاوان، بويبة د الشاوان نوارة. يا راني غارة. ما تقوليش ما نوقفوش هنايا الحسين. ما تقوليش ما نوقفوش هنايا، ولقى شي موطع ونوقفو. الحبيبة. اوقف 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 اوقف. يا الشاوان. يا حبيبي يا الحبيبة يا الشاوان. ما تعملهاش فوق راسك، خليها. ما كتفتحش. لا تبدا مزيان. صافي صافي. وعدي يا الحبيبي عليك صاحب حسين. صافية. لا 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 زيد. ما نقدرش. وعدي على وطا الحمام. شيفا لاباس؟ العين. سي تفضل. لاباس. الله يرحم يمك. سي تفضل، لاباس عليك. سي تفضل لاباس. زيارة عندي. شي زيارة خفيفة وكان. الله يرحم يمك. سلم على العيال. رجاله بخير. رضوان لاباس كيفتينا حبيبك. بلاتي نسلموا على ياسين بعدنا. اهلا وسهلا. لاباس لاباس ياسين. لاباس بخيرين. لاباس الصحة لاباس الحمد لله. الله يرحم يمك. السلام عليكم. هي خلف كتعرفوا. الله يودي cuisinier. ما بقاش cuisinier. ايوا رجعتي لكاسا وما كرهناش في الحق، زيارة خفيفة وكان. ايوا مرحبا بك. ايوا فين هاد الغوايب؟ وكنا في فاس. عجبتك الدنيا؟ والحمد لله الحمد لله. شو حنا غنمشيو نزلو تقال ونرجع عندك صافي؟ وجد لي داكشي اللي كتعرف كيعجبني كامل، الحنة والغسول والالوان والروايح كاملة. واخا يا ودي كون هانيه. شنديهم معايا يما. كون هانيه. الله يرحم والديك. شوف الله يا ودي. يلا الله يرحم يماك. سلامه. صافي انا راجعه ياسين. كون هانيه. ايوا توحشنا الشاوي. صباح الخير، لاباس؟ لا لا سلامة سي الحسين. نور الدين كيف حالك؟ لاباس عليك؟ لاباس. السلامة بخير. لا لاباس الحمد لله. عمنا عمك كيف بقى؟ عمات الله يرحمه مسكين. الله اكبر. الله أكبر. الله يعظم الاجر. اجرنا واجرك عند الله. الله يرحمه. وسلم على يماك خايبة. مبلغ ان شاء الله. صافية سلمت عليك. مبلغ مسكين افتح على المرارة ولقاو له عنده هذاك الشيء في الدم. ايوا الله يستر. لا صافية فين مشى؟ صافية؟ انا ما نقدرش ندخل، غادخلوا نتوما نستناكم هنا. ما تقدرش يا خلاف. يلا نمشيو بحالنا نشوفوا شي مطاعي اخر. واخا ويلا صافي ندخلوا على شويش ونخرجوا. واخا مسكينه الله الصافية. سي الحسين شوف كترجع شريها. شني ماشي ودابا شراوها النصارى باش تولي غالية. يلا صافية نمشيو بحالنا. يلا غنزيدو هنا موراكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. كاسا روميو السي الحسين. كاسا روميو. روميو ما بقاش الحسين. السلام عليكم. كاين شي حد ولا؟ صافية؟ هرسوا الحيط اللي كان هنايا. وحدي ما طاحتش علينا. ردوها مطعم. مزيانه فكرة، اجي نجلسوا نتغداو هنايا. ونصبروا بعدا. السلام عليكم. سي الحسين. شكون هذا؟ مزيان. كيف تينا؟ مزيان، كلشي بخير. صافية ما عقلتيش. لا هذا اللي كان ال plombier اللي كان كيعدلنا البزابز وكيتهرسوا في يومين. مول الكريفوات د تشينوا. وهذاك الشيء كان شحال هادي. دابا انا دوزت stage مع مسيو موريس، وليت انايا هو المسؤول هنا دراعو يمين. وهذه شني؟ هذه كاسا روميو. هاي هاي. اجي بعدا وكيمي تنكل. انت همك غا في بطنك، خليني بعدا ندبروا على البيوت، كاين شي بيوت؟ واش عندكم شي réservation؟ ما عندناش. شحال بغيتو من ليلة؟ غا لويله وحده. حتى ما كانوش غادي نوجدوهم، حيت حنا عندنا واحد المنظفه spéciale كتنوض الناس من النعاس وتنظف البيوت وتمشي بحالها مقلقة. هادي بحال حبيبه ديالنا سي الحسين. حبيبه شحال عندها حبيبه؟ صافية حبيبه كيف انتينا؟ صافية لاباس عليك؟ صحة لاباس. حبيبه كيف عامله؟ بخير صحة لاباس. الله يرحم يماك. حبيبه لاباس. ما جبوش بعدا. ما جبوشتيشي وكيف عامله مع الصحة؟ وحنا كنعديو صافي مني مشيتو انا عيف هادي في مرطه في مرطه. مسكينه حبيبه يا حبيبه عا كتمرض مسكينه دايما. يلا نوريكم البيوت ديالكم. واخا ناخذوا شوية. خلي داك الشيء انا غادي نطلع. واخا تفضلوا. حبيبه انا راجعه ووجد لي شي كاس داتاي. ما يكون على خاطرك الصافي. ما ضعفيتيش الصافية. وانا حيو فين غنعس؟ بيت واحد اللي كاين تينا غتنعس وبيت التصبين. ياك يا حبيبه. ايوا اللي عطا الله هو هذا، بيت واحد هو اللي كاين غتنعس وبيت التصبين. سي الحسين. تفضلي. هادي ما كانتش. هيداك مزيونه هاد الجلسة والخدمة بلديه. حسين قول لي ما ندمتيش؟ ما تفكرنيش. يلا نوريكم شنو تزاد في la casa. يلا واخا مشي. تفضل. الله الصحة. زيد. زادوا هاد البويت مزيون جا بحال شي مقعد. ايه وزاد جوج بيوت اخرين وحتى les suites. وكيعطيو له الرخصة. كتسحب لك انتينا ولا انا مقيدين كيعطيهم كلشي. تفضلوا نوريكم البيت ديالكم. تفضلوا. هاي هاي شحال مزيونه. هادي فرح مسيو موريس ملي عرفكم انتم جيتو. على هو كيعرفنا؟ ايوا شنو، وزيدون انا هضرت له عليكم، والحسين راه مشهور والتصويره ديالو راه كاينه هنايا. تصويره؟ اش من تصويره؟ التصويره ديال روميو. روميو؟ انا تصورتي بلا بيا ما فهمتي. وفين هي؟ هاي معلقه في الباب ما شفتيهاش. اجي نشوف. ايوا عجبتك؟ لا ما عجبتنيش. وشكون عطاها لهم؟ صافية وانا ما عرفتش علاش كتقول لي هيدا. هي خرجت في الجريدة الناس كلهم شافوها. الجريدة وشبر شبر هذا. لا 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 اختي صافية مولشي ما يبغيش. علاش ما يبغيش؟ وحتى انا مولاتشي ما نبغيش، وهاد الراجل ديالو ما عندكمش الحق تعلقوا هنايا. حيت هاد التصويره عزيزه على ال patron ديالنا. حيت قرا قصة الحب اللي كانت ما بين سعيدة والحسين وعجباتو، ومن تما بقى كيعيط له غا روميو، وعلاه سما الكاسه ديالو كاسا روميو. مزيان، وانا في هادشي كامل؟ نمشي نطلع لكم الحوايج. صافية ما تعصبش الله يرحم يمك، احنا في الاوتيل ديال الناس ما نقدروش نزولوها. بالحق انا عندي واحد فكرة. بعد مني انتينا والافكار ديالك دابا، خليني يا الحسين. اسمعني وما تعصبش. Esta foto representa una historia de amor que se pasó antes en Shawan. Esta Hussein está muerto. El día Saida Sharaf partir, esta grande cantadora. A partir de este día, mucha gente viene a visitar esta casa donde Hussein vive y muerto. ¿Y se puede visitar la tumba? La tumba no existe porque su mujer ya está comido Hussein. صافية شنو كيقولوا؟ كيقولوا موتي والله يرحمك. شنو كتقول انتينا؟ Mira, mira, esto doble. شنو doble؟ Una foto, por favor. يمكن لهم يتصوروا معاك. صافية واش غنعمل لك انا؟ Por favor. واخا. Aquí؟ Aquí. Gracias. Vámonos, vámonos. Gracias. هذا جهدي عليك الحسين. ولي ماشي بيا دابا؟ اجي غير اجي معايا. فين غنجي معاك؟ اجي ما تخممش. صافي. وزيد. دابا هذا علاش جبتيني؟ هي ها هي مطليه بها الشون كاملة. اجي ما تعصبش. ما غنجيش انا. صافي حشيت الناس كيشوفوا. السلام عليكم. السلام. صافية وبالصحة. يعطيك الصحة حبيبة. شنو جيتو تعملوا في الشاون والسي الحسين والصافية؟ ما نعرف، أنا قالوا لي يلاه معايا وتبعتهم، وزيدونا حبيبة كتعرفني ما كندخلش في واحد السوق ماشي ديالي. الحق أنا ملي شفتك فرحت. فرحتي؟ فين حال شفتي عزرائيل؟ وبالحق ربي كبير. ياك حبيبة. وما ديش عليا، انا كنت مجروحة، انت اللي مشيتي وتزوجتي وديتي مرا بعيدة وخرجت لك قرعه. وشنو دابا كتشفى فيا؟ وبالحق حتى دابا كلشي يتصلح. حتى انا جاوني هيدا د الخطة وحتى واحد ما عمر لي عيني. والله يجيبك في ولد الناس، انا من عندنا نحسبك حفتي. اختك انا ما اختد حد. زيد زيد الصافية. لي ماشي بيا خايله. وهذا غير. الحق ما تشوفي، غمض عينك. هانا. صباح الخير. صباح الخير عليكم. افتح. كيف جاتك؟ على داكشي ديتيني عند المصور. وهيدا احسن. والمهم خليها. لا لا لا، زول هادشي تا علاقة. كيفاش تا علاقة؟ واش جاب الراس للكزده؟ بقى تدوخ عليا انا هنايا. الراس ديالك هو انا. وحيد حيد داكشي من تما. صافية كبير حجوزو كان. يا ربي تعطيني شي مرا تغير عليا بحال اللي كتغلى الصافي على السي الحسين. وانا الله ينجيني من ولاد الحرام، والله يقطع الرجال وحسهم. حبيبي انا باقي ما كملت الفطور ديالي. ومشي عند القرعة تعمل لك الفطور. شنو يخلف؟ ما تمشيش معنا؟ لا السي حسين ما نقدرش نمشي، رانا معورها معاهم. واخ شو كما كنتيش عندنا عزيز والله ما نجيو معاك هنايا. شو دابا قبلتي مع هاد العائلة هو هذاك، ما قبلتي نمشيو بحالنا براس. وعلاش ما تقبلش يلاه الصافية؟ شنو فيا ما يتعايب؟ شي ناس حبيبه الصباح كامل وهي تمجد فيا. حبيبه وحبيبه سهلتيها، حبيبه مرا ولا لا تنسى ومقده مع راسها. دابا انت معاه من كتهضر، هذا اللي في راسو هو اللي في راسو، هذا ما يتهنى حتى يجريو علينا باباها ويماها وخوتها بالحجر. ويلا يلا ما تعطلوش. ما ماش نتعطلوش. الا هضرنا معاك في التليفون هي قبلو. ما قبلوش يمشيو بحالنا. وصلني عند يما وبنين طنجه دغيا. احمد جود عليك الله الصافية بحال ما تخدم السي الحسين. الله يعطيك العواره. لا بغيت نقول لك الحكيم. واخا يلا الله يعاونكم. على الله على الله. صافية؟ نعم. شو؟ الله. لا هنا لا يو. وفاين الصافية كماش نقيلو نفتشو هيدا ولا؟ وانا تلفت الدار، تلفت عليا البلعه د الشطاب والهندي. ونشوفو لتحت. يلا. اجي اجي يا ابني خايله، اجي نسقسك الله يرضى عليك. ما كنعرفش الدار د حفصة فين جات؟ شكون حفصة؟ حفصة اللي باباها كواي. ما بقاوش ساكنين هنايا. ياك، وفين هما دابا؟ رجعوا في الشهر التحتاني حدا المدرسة اللي جهة الشمال. حدا المدرسة؟ حدا المدرسة. الله يرحم يمك. دنيا هانيه. وها هما بدلوا السكنة. ايوا شني باش نعمل؟ صافية اسمح لي الله يرحم يمك، دابا اذا جبرناه شني باش نقولوا له؟ هو غادي يقولوا اش كيقولوا الرجال نبعثوا معاو انتينا. واش اللي كيقولوا الرجال؟ شنو قلتي انتينا لبابا ملي مشيتي تخطبني؟ باباك انا قلت له عمي جيت نخطب من عندك يد ديال صافية، قال لي وفين شفتها؟ وانا خفت قلت له عمي ما شفتهاش، قال لي ما شفتيهاش وما تزوج بها. قلت له عمي اسمح لي انا ملي كانت عائلة ستيتوا وانا كنشوفها وكنطلب الله الحبيب ملي نكبر نزوج بها، ودابا جيت مخطبه قبل ما ياخذها شي حد. دابا انتينا حاضيني وانا باقا ستيتوا. حق ربي حبيبي كنتي غزاله. إما فجعني طيره من فجعه. ويلا يلا زيد. الو. لا صافية امضرا قبلو. فاين قالك قبلو؟ حنا باقي تا ما وصلنا، حنا عوادنا الشرط السفلاني. فاين؟ ونزل نزل. قولوا المدرسة. حدا المدرسة. المدرسة واخ انا ماشي. بالحق على الجهد ديالك الله يرحم والديك، راني ندمان بزاف. ان شاء الله ما يكون غير الخير. قال لك هو ندمان. قول له الكامون ميد خسارة. وزيد الدغيا قبل معاهم نخرج لنا شي لفعه. هاو التشار الحق هاوي هنا ما هناش الناس كان مشاو سي سوق ولا ما عاتلهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. ياك لاباس؟ لا لاباس السي محمد. حنا بالطوموبيل هنا كيجوز الحديد من هنايا. واخا سي محمد انا الحديد. وهنا قالنا ذاك العايل. كهنايا. وهنا قالنا ذاك العايل. حسين باباها هو هنايا. باباها؟ واخ اقول له الله يرحم يماك. شنو باش نقول له؟ حسين قول له وعدي انا السلام عليكم الشريف، انا جيت نخطب منك بنتك حفصة وصاحبي يخلف. صافي صاحبي يخلف. لا ما تقولش يخلف، واحد قول له جيت نخطب بنتك لواحد من العائلة وصافي. ولا قال لك عاد ديك الساعة نشوف. قول له يخلف. واخ يلا. شو انا بلاتي انا غندخل عند يما هاد حفصة دابا نهضر معاها وصافي ونمشي. السلام عليكم. شني؟ السلام عليكم يا شريف، لاباس؟ وعليكم السلام. الله يعاون. عاودي كنتلفوا الوقت وصافي، ما لقيت ما نعمل، جبت هاد القشوع وقلت نصلحهم ونعاود فيهم ونبيع. قلت لك الا عجبتك شي حاجة نعدل معاك. ايوا هذا مزيون ساعة ناقص. عاودي ما عندوش دقمو، جاب لي واحد السيد هذه 5 سنين ومشى يفتش على دقمو باقي ما رجعش. ما جبروشي. ايوا شني باش نقول لك يا شريف، انا جيت على حاجة اخرى. ايوا خذ اعمل لك شي قطيب عدل بين المزاج. وعدل انتينا عدل. هاد البنيوتات ديالك كاملين تبارك الله ما كنعرفهمش. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. انتينا ما زدتيش، باقي عندك ها وحيحات. انا واحد صافي. سكينة شحال عندك تبارك الله؟ انا عندي 9، لا عندي 10. وعندي حفصة اللي كتعرفوها. اييه. وعندي حنان ونوال وإيمان وهاجر وسناء وهبة. وقيلا حتى العزالة، يا كنعقل على واحد كان معنا في العرس. وعندي حميد عاد خرج من الحبس. ومنير هاجر. مسكين. اجي نقول لك حفصة فين هي؟ حفصة مشات عاد صاحبتها بتمقدم ويوجد للعرس ديالها. الناس اللي عندهم السعد ماشي بحال زهر بنتي مسكينة. اجي رجعت من بلجيكا قالوا لي تسرحات من داكشي ياك. القرعيه دابا الحمد لله ما بقاتش فيها، وهي ما كانتش في بلجيكا، كانت غير مخبعه من الهضرة ديال الناس وما نفعها غير الدواء العرب. مزيان الحمد لله. ويخلف مسكين حتى هو عرفتي عدم ومرض، هو في الاخير بحال خلخال وحماق مسكين. الله يعطيه ما يطيشو. شوه لي بنتي في الشهر دابا ما نحملش تسمع الحس ديالو. خويا نعمل لك شي فاي باش نزيد. دابا عرفتي علاش جيت عندك يا شريف؟ انا ماشي شريف، انا واحد العبد بسيط. انا جيت عندك باش نخطب العائلة ديالك حفصة. مرحبا مرحبا، والله ما رد بوجهك. وما فهمتينيش يا شريف. انا ماشي شريف، انتينا واحد الراجل بسيط. وباش عرفتيها؟ باينة في وجهك. والله لا دخلتي لي بقلبي يا سي الحسين. انا مسمي الحسين. ودابا شني كماش تعطينا العائلة ولا؟ ونشاور مع يما، والله ما رد بوجهك. واخا اسي الحسين نوض يلا معايا للدار، دابا انتينا واحد من العائلة. واخا شريف. نطرقوا لحديد ما حدوش خالص. نطرقوه؟ علاش ما نطرقوه؟ واخا كوس كوس الحديد. غوز لا نصلى على النبي. يلا نوضوا معايا. نصلى على النبي. واسمح لي باش نقول لك انا جيت هيدا على غفلة، ما اسمح لي وصافي. الله يرضي عليك. الله يرضي عليكم. صلى على النبي. الله يرضي عليك. صلى على النبي. زيد دخل مرحبا. كيفاش هاد العيال ما كيقراوش يا ولا؟ اليوم عندهم اضراب، ما عندهمش قرايه. هايداك. بسم الله. مرحبا مرحبا سي الحسين. مرحبا بك. الاضراب. عملوا الاضراب. والحاصل هادشي اللي عطى الله وصافي. وزيدون يخلف الا تصرف هكاك، حيت ما قلتولوش في الاول باللي حفصة راها قار، زعما بغيت نقول فيها داك المارط وصافي. اما بابا جا معاه واحد الراجل. شكون هذا الراجل؟ ما كنعرفوش. كيفاش عامل؟ هو طويل ومزيون بالحقيقة كيضحك. وسيعمل كفاتير طب المجلة قامتي. واخ. عايشه عايشه. اجي. وجاب الله اللي فكنا من حبسه. علاش كتقول هيدا؟ كاين فيها جدال. إلا أكثر من عام والعائلة كبرت وأنا ما باغي فضايع. شكون هذا اللي بغاها؟ ماشي من عندنا، وحسين ما فراسو ما يعاود ودار نية. وشافها بعدا؟ شنو يشوفها؟ بغيتي خاها حاصلة وتروح للواحد؟ سير هاد اللي شي كتلاثة يا خاها. استنى. ها هما الدواء عاوتاني. شني؟ علاش كتشوف؟ على الطابة ديالي. هادي؟ الطابة ديالي. الطابة ديالك؟ شكون عطاك فلوس باش شريتيها؟ والحاجة اللي نزلوها في الدار طولوا يدكم عليها. واسمح لي يا ابني ما نعاودش. بالك ما تعاودش. هاي صبرت. هذا مسخوط، الله يعطيك شي غابر ردي عليا، ملي كنكون في الحاج كنكون مهني. شريف اسمح لي الله يرحم يمك، هذا ابنك. هذا ابني هذا. الصلاة على النبي. الحمد لله بابا ما عشتي جيت لدابا. شريف برافو ليلك. هذه ختها الحبسة. الصلاة على النبي. زيد جلس. واخا شريف. بسم الله. صافية هنايا على السلامة. كحفصة هذيك واحدة أخرى. حفصة عندنا كيف جيتك؟ كتحمق كنتي مزيونة وزيدتي. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. ايوا تو كيف جيت؟ بقيتي قرعة؟ لا وحدي يا جي عاود لي شنو عملتي. جلس جلس. ايوا. هذا النهار ديال ال réseau. هادو كنشط الراجل. العيلة وغزال هاد الدوا د العرب والله الا جاب المنفعة. او تيش من دواوها هذيك عقوت لهم هذاك باش نسكتهم. والله الا ماشي كلا والو. العيلة مبروك الخطاب. شكون جاي يخطبني يما؟ ايوا انا ما عجبتكش من الصباح وانا جالسة معاك، جيت نردك لراجلك السي يا خلاف. يا خلاف واخا نبقاو انا وياه في الدنيا ما نرجعلوشي. لا هذا واحد اخر. واحد اخر؟ وشكون هو؟ لا بلاتي ما فهمتوش، هذاك الحسين راجلي كيهضر مع باباك باش يردك يا خلف وصافي. لا هذا واحد اخر جاي يخطب راسو. يخطب راسو؟ راجلي انا حسين، الحسين. يا ويا حسين، لما جيتي تخطب؟ شني؟ لما جيتي تخطب؟ دابا قولي غير لما جيتي تخطب ليلاك. لا ماشي ليلك. ولمن؟ لا يخلف. يخلف. وقول لهم، قول لهم. شريفه انا وصافيه جينا باش نخطبوا حفصة يخلف على السنة. اختي حفصة انا صبرته. شكون هو؟ يخلف، لازم نفرزك فيه. يخلف. صافية كشبرو يخلف. وعدي الملعوق مشى فيها، يلاه نعتقوه دغيا. امشي امشي امشي. عايدة مني عباد الله، اش كتعملي في راسي؟ هذا الحسن، هذا الحسن، انا راسي، انا عايدة مني، انا عايدة لي براسي. رادك الموس. عايدة لي براسي. هاك حسن يماه قدام هاد الناس كاملين. زيد عندك طلب منك السماحة، بغيت نخطب حفصة. واش اللي كيجي يطلب السماحة كيدور في التصرف بحال الصفار؟ سقسي حسين، هو حسين، قول له سقسي، قول له علاش جيتي الفزن بنتي معايا ترجعني حفصة. انا غنقرع على يماك دابا وحلفه بحلوفي، والله حتى نقرع عن بالك ونخليك شي واحد من الناس كاملين يا ولد الحرام. انا قرعه ياك بحال لاباس. شني؟ انا كي واحد اللي كاين هنا فشقر. نمشي في حالك، عندي نفاق فيك هنا ونجيبك دا فرطط هنايا. خليك معايا يلاه نصورو غير في ديك المنطقة تما فين كاين الشجار والحجر. كاد النقره هذوك ولا؟ ديال نقره. عجبوك؟ يا مولات الخواتم وراك خليتيني تم. ما هضرناش كاع. الصافية انا ماش نمشي مع واحد المراة العصا الا ماش نعملو تصور. حسين شني؟ ها؟ شنو دابا عاجبك راسك بديك الحوايج اللي لابسهم؟ لا ما عجبنيش. وعليها عامله الضفيرات حايله عندك 20 عام. مشي العائلة صحاب لك انا عندي 100 عام، انا خلقه في العام المسيرة الخضراء. وما في شي. وهذاك غير ديكور الحسين. اجي تشوف راجلك، اجي تشوف راجلك شنو عامل هنايا. اجي راه فين راهم؟ بلاتي انا ما كنشوف حتى حاجة، عندك شي تعمل لي شي حاجة؟ يا ودي يلاه راه فين غتشوفوا تماك، يلاه زيد راه فين زيد.